السلام عليكم. النهارده هنتكلم على تمرين يمكن من اكثر التمارين اهميه. مهم جدا التمرين ده سواء في رفع مستوى اللياقه، بستخدمه عشان اقوي عضلات البطن خاصه لو انا عاوز اخفي الكرش. هيكون للكرش حلقه خاصه باذن الله هنتكلم عنها. هنتكلم النهارده على تمرين البلانك، ازاي اعمله صح. يا ريت تاخد بالي قوي ان وانا بعمل التمرين ده يكون في حد معايا لمجرد انه ياخد بالي مني لو انا بعمل حاجه غلط فهو يحذرني منها. لا انت عامل كذا، وهنتكلم على الاخطاء كده في الاول بس لحد ما تبدا تتعود تعملها صح وبعدين تعملها لوحدك. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. يلا نشوف الانترو. ازاي بعمله؟ اول حاجه هتنام على بطنك، وانت نام على بطنك تاخد بالك انك ما تحاولش تمسك ايديك في بعضها وحاول تبعدها عن بعضها. انا بستهدف عضلات الكتف خاصه الروتيتور كف، العضلات المسؤوله عن الكتف وهي مسؤوله عن تثبيته، فانا عاوز اشغلها معايا وانا بعمل التمرين ده. ثالث حاجه ودي مهمه، انك تاخد بالك ان جسمك ما يبقاش مايل على قدام، انت بتحاول ترجع بجسمك لورا بحيث ما تبقاش مريح بجسمك على قدام، لا انت واقف مستقيم ساند بكتفك على كوعك بزاويه 90 درجه، الاثنين عمودي على بعض. هتشفط بطنك وهتشد منطقه الجلوتس او المنطقه الخلفيه لمجرد انك تعمل لفه في الحوض لورا. خد بالك انت لو عامل اللفه لقدام هيبدا يظهر القرش اللي انت شايفه في الصوره ده، انما انا لو رجعت لورا هيبدا يرجع لورا، وبالتالي هتحس انك لو رسمت خط مستقيم من النهايه لحد راسك هتلاقي كله مستقيم. تاخد بالك ان راسك ما تبقاش باصه لفوق وانت قاعد، بتخلي راسك مش لتحت للاخر ولا لفوق خالص، انت بتخليها في النص بحيث الخط ان انت لا هتبقى باصص لفوق ولا هتبقى باصص لتحت، هو في النص معاك. معلومه مهمه جدا، وانا ببدا بحاجه اسمها اسيستد بلانك، وده عباره عن ان ركبتي هي اللي بتلمس الارض مش مشط رجلي. ببدا الاول بالاسيستد بلانك، وبعدين لما اقعد فتره طويله ملوش مده معينه اقعد على قد ما تقدر. خد بالك لو قدرت تطبقه فتره طويله لا وانا تمام عاوز اصعبه اكتر، بتبدا تدخل في حاجه اسمها البلانك نفسه بقى مش الاسيستد. ناخد بالنا لو انا مش عارف هتنقل من الاسيستد بلانك للبلانك مره واحده، بتبدا تعمله دايناميك او بتعمله متحرك عن طريق ان انا نفس الوضعيه من الركبه ببدا انا اخد ده اوتوماتيك واحرك نفسي لحد ما اشيل ركبتي من على الارض واكون ساند بمشط رجلي، وبتعملها دايناميك مره 2 3 10 20 قدرت اعملها ابدا اعمل البلانك. هتبدا تحس بالشد او الرعش في منطقه البطن. شد او رعش ده معناه ان في ضعف في العضلات، وده متوقع انك اول مره تعمله، فبالتالي هتحس بشد في بطنك. ناخد بالنا قوي ان في بعض الاخطاء هنتكلم عنها. 3 اخطاء شائعه. اول حاجه الهيب او منطقه الوسط بتكون نازله لتحت قوي، وبالتالي كده انا مش بستهدف عضلات البطن لوحدها. حل المشكله دي وبكل بساطه ان حد يكون واقف معايا ويبدا يظبطني، ما بقاش جسمي مايل بالشكل ده، ولا اعكس المشكله، يعني ما بقاش لتحت قوي دي مشكله ما اعكسهاش واطلع اول فوق اعمل 8، ده غلط برضو. انا مش عاوز المشكله دي، انا عاوز اكون في الوسط خط مستقيم، لو اترسم من راسي لحد اخر الحوض يكون خط مستقيم لا طالع ولا نازل. تاني مشكله ودي اشهر مشكله، انك لما بتبدا تتعب بتبدا تشغل عضلات الظهر وتبدا تعمل بدل ما البلفس او بدل الحوض ما كان راجع لورا في الشكل اللي انا وريته لك، لا بيبدا يقدم لقدام عن طريق انك بتشغل عضلات اسفل الظهر نفسها، فيبدا يعمل القرش اللي في ظهرك ده. ملحوظه اخرى وده بيزود الضغط عليك وبتحس بوجع، وده نتيجه التعب. مبدئيا ما ينفعش تحس باي تعب مع التمرين ده، فلما تبدا تحس باي تعب وتبدا تشتغل في حاجه ثانيه، اقصد تعب في الظهر بالمناسبه، فانا حسيت ان في وجع بتبدا توقف التمرين وتظبط وقعدتك تاني وتشتغل التمرين تاني صح. ثالث مشكله وهي منطقه الصدر او منطقه لوح الكتف، انك لما بتيجي تقعد ما ينفعش منطقه لوح الكتف تعلى قوي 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 عن الطبيعي لدرجه انها تعمل شكل الان شيبد. ناخد بالنا قوي ان انا ما ينفعش اخليها توصل للمرحله دي، انا عاوزها في النص، لا زيد قوي ولا قل قوي. نهاية ناخد بالنا قوي ان التمرين ده مهم وهنستخدمه في حاجات تانية قدام ان شاء الله. ممكن تعمل الفيديو ده شير لو انت شايف انك ممكن تفيد بحد غيرك وحد يستفيد منه، سواء لو عنده كرش زياده، سواء لو انت عاوز تظبط له اصلا منطقه الكور او المنطقه المسؤوله عن الاتزان بتاع الجسم نفسه. واشترك في القناه عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على طول. وبس كده، كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم. السلام عليكم.